فاهم غلط. ما هو انا لما ابقى الفتوة زينب هتسامحني عشان هبقى الفتوة وكبير العربجية، وهترجع تقعد تاني في الجمالية، وهتبقى عالي العال. انا عارف ان انا غلطت يا اخي، بطل تضايقني بقى. طب ايه قولك بقى ان انا هرجعها عشان هي ملهاش غيري زي ما انا كمان ماليش غيرها. ولا عزيز، انت هتبقى حصان الفتوة، ده انت هيدلعوك دلع ونجوزوك حصانة فتوة تاني، وتحبها كده زي ما انا بحب زينب. انا بحبها يا عزيز، بحبها اوي، وحشتني يا عزيز. اشرب.